السلام عليكم ورحمة الله. الإخوة، الأخوات، حياكم الله جميعا. اليوم جاني ليدي هاد الثوب هذا على الصباح مع البداية إن شاء الله الإخوان، وحبيت نخلي الإخوان ديالي الطريقة باش يتعاملوا مع هاد النوع هذا ديال الثوب، الثوب ديال الدان كما كتشوفوا معايا. بالنسبة لهاد الثوب هذا راه كيتيري في العرض، الأغلبية ديالو كيتيري في العرض. دابا أنا عندي راس الكم، شفتو كي كيدير. غادي نوريكم الطريقة كيفاش تخدموا هاد الثوب هذا الإخوان، وتجنبوا هاد المشكل اللي كيوقع فيه ديال l'embaie، اما يجيكم l'embaie ولا يجيكم مكمش. باش نتجنبوا هاد المشكل ديال l'embaie ان شاء الله، اليوم غادي نوريكم الطريقة كيفاش كندوزو يعني يا الإخوان. فمرحبا بالجميع. الثوب كيتيري، انا ما سورجيتوش، بديت كنسورجي في القب وبان ليا ما يصلحلوش السورجي، لان ما كيخرجوا منه لا شناتف لا والو هنا. لهذا اضطريت انني ما غاديش نكمل السورجي. السورجي كتزيد تجبدو، كتزيد تخليه يتبومبا كاع. ها هو راه واخا حاولت معاه لان كيلصق حتى في الطابله د الماكينة كيلصق. دابا من نقلبو غير هكذا راه كيلصق. عاوتاني هذه فكرة اخرى انا نزيدها لكم، mais غنوصلوا ليها نهضروا عليها ان شاء الله، خصوصا ملي كديروا على الظهر ديالو. اذا عندي الثوب كيتجبد الاستيك بحال هذا، وباش نقادد الخدمة ديالي خصني نقاددها في المفتل باش نتجنب هذا المشكل اللي قلت لكم ديال انه ما يتيراش ليا. انا كنشد وكنجبد عاد مع الماكينه، واخا هو كيتير. علاش كنجبد مع الماكينه؟ لانني كنهز الصباط ديال الماكينة شويه. كاينين بعض الاخوان كيقول لكم غادي ترخفوا هذا، راه واخا رخفوا هذا في هذا الثوب هذا ما ينفعش، ضروري من اننا نعاونوا كما كنقول لكم بالصباط. ها هو فينا هو، باش نعطيكم الفكرة واضحة مزيان. ملي كنكون خدام كنحاول نقص هذا برجلي شي شويش، ها كنقصو برجلي شي شويش راه كيطلع، يعني غير كنفسو ما نوركش عليه برجلي بزاف تيطلع الصباط بزاف، يعني غير قدر المستطاع. هانتوما شفتو انا كنطلق له وكنرفع واحد شوية وكنبقى نشد مع الماكينة بهاد الطريقة باش نقدروا نحكموا الثوب ديالنا ويجي لينا كما راكم كتشوفوا، كما غادي تشوفوا ان شاء الله بحول الله. غادي ندوزو الطراس اللي غادي يجيو من بعد هادو باش تبان لكم. هنا راه كما قلت لكم دوزت السورجي راه كنتجبد ليا شويش، انا كنعاود نقادو. دائما الصباط مرفوع شوية بالرجل ونمشيو كنخيطو. ها هو جينا راس الكم هنايا راه كيلصق، هنايا شفتو هنا كيلصق، خصنا شي حيله كيفاش غنديروها له باش ما يلصقش. نقدر نجيب لكم ديالي بحال هكذا، كنحط له الثوب من تحت، نخلي غير داك البلاصة فين غادي نخدم، لحقاش انا بغيت حتى الكمام نقلب ليهم الثانية ديالهم. شفتو معايا؟ يعني ما تيرا ما كمشناه في نفس الوقت، يبقى لينا لكم كيف ما تفصل. ها غادي نجيبو لكم الثاني هنايا. من الافضل انني بحال كنطوي الثوب على جوج باش ما كنخليش، كنساعدو شي شوية، ما كنخليهش يبقى يلصق ليا داك الدم في الطبلة. ها المفتل ديالنا داز، شفتو هاد الثوب ديالنا بقى لينا هنا الماء ديالو. دابا واخا نحطو دابا، يعني هاد القضية اللي كنا قلنا نهزو الصباط ونخيطو ما نبقاوش نحتاجوها، من بعد ما كندوزو المفتل كنبقاو نخيطو normal. واخا نبغي نجبدو دابا ما يتجبدش، ها هو كنجرو وما كيتجبدش، لان كما كنقولوا الحيلة كاملة كاينه في هاد التدواز المفتل. الا دوزناه بالطريقة الصحيحة كيف ما خصو يكون راه كنتجنبوا داك المشكل ديال اللي كيجينا في هاد الاقمشة هادو الاخوان. نتمنى الفكرة تكون واضحة ومفهومه الخوت. دابا قلبنا الثوب ديالنا وغادي ندوزو الطريصنات باش غادي نديرو الخدمة بالمدفون. ديما الطريسنات رقاقين مبرومين. الطرسان الثاني كندوزوه غير بالقاعدة. نبقاو بالتيرة ليا شي شوية في السورجي. السورجي ما كانتش صالحة نديرها هنا. Finition الخدمة من الداخل. الطريسنات ديالنا هما هادو. صافي اللي كيجيو من بعد راهم كيدوزو ساهل. يعني الثوب ديالنا ما تكمش ما تيرا في نفس الوقت. وكما قلت لكم الاخوان، الاهم حاجة هو في التدواز ديال الفتل الاول، الا دوزناه بالطريقة اللي شرحناها وسبق لينا شرحناها الاخوان، راه ما غاديش يجينا غرام ديال المشكل في هذا النوع هذا ديال الاقمشة. نتمنى الفكرة تكون واضحة، وما تنساوش تبارطاجيوها على اوسع نطاق الاخوان، وتحية للجميع. خدام.